دكتور يعطيك العافية. أنا صورت لك الوضع عندي مشان أنت تكون مطلع على إشي يجوز تقول لي عنه ساويه أو عدل عليه أو كذا. هسه هذول الفراخ عندي اللي شاهدكم. هذا البركس عليه شباك، عليه طاقتين 2 4 6 8 10 12 14 وشفاطات هذولا 2 هيهن فوق. هذولا أنا الآن كلهم فاتحهم، كل شيء أنا فاتحه لأنه الجو برا دافي وما في هواء مباشر يعني، وهذا انتشار الصوف مثل ما تشوف. هذا شيء واقف هنا والحرارة أنا تقريبا 22، والرطوبة مثل ما تشوفها على أخضر هيها يعني تقريبا 50-55 الرطوبة بالبركس. والأرضية يعني مثل ما تقولها يعني ناشفة، مغلبها ناشف، ما في إشي. ومعالف المية كلهم توماتيك مثل ما تشوف هيك علب وداخليات جوا، يعني ما يفوت عليهم الصوف، كلهم كاملة. بس أستغرب شغلات اللي ودي أوريك إياهن، ووريتك الوضع عشان أقول لك عنهن. هذه الصوبة اللي اشتغلت فيها بالليل يعني في إسهال هنا، شفتوا إسهال زي هيك وإسهال زي هذا هيك، إسهالات تحسها نهي صح، في شيء يعني مو مضبوط. تحس في كشة مش بيهم كلهم، يعني تحس زي خلنا نقول لك زي ايش، زي هذا اللي قاعد يمشي هذا. انا اقرب لك الصورة عليه، مش انه يعني انه ما ياكل او ما يشرب، انا كل شيء ما تقلبه، بس هيك تحسه لام هيك كاسف، حركته ضعيفة. باقي القطيعة يعني ما تقلبهم، والمحل وسيع يعني ومعزول كمان. هذول شوية صغار، هاي مخطوطات عقال، فمش فاهم السهالات يعني هذه اللي نحن متكررة يعني نشوفها بالشكل هذا. شو نتيجتها، شو أسبابها يعني مشان نعالجها أول بأول إذا في شيء له داعي. يعني هذا السهال أنا تشوفوا الخيط هيك زي بني، فما أدري شو اللي أنت شايفه. هاي وريتك البركس كامل وشبابيكه وظهره سكر وهذول رفعة إلهم يعني. إذا في تعديل عليه، إذا في لازم أسوي إشي قول لي. الله يبارك فيك يا دكتور.